السلام عليكم. اليوم رح نحكي عن البرنسس تاور كآخر حلقة. حنجاوب كم سؤال. مين أحسن؟ أول سؤال، تيون ليكويد دامبر ولا تيون ماس دامبر؟ زي ما حكينا المرة الماضية، في تيون ماس دامبر، تيون ليكويد دامبر. طيب، التيون ماس دامبر والتيون ليكويد دامبر اثنين مناح، ولكن برأيي الشخصي تيون ليكويد دامبر أحسن لأسباب. السبب الأول إنه هو مي. شو قصدي إنه هو مي؟ يعني فيك تستعمل المي لأكثر من غرض غير إنه تصد الرياح. فيك تستعملها كووتر امرجنسي. كل بناية فيها ووتر تانك، فيها مي، وفيها مي زيادة هاي للامرجنسي وللفاير. هاي الامرجنسي الووتر اللي هو للفاير فينا نجيبها من الووتر تانك او التيون ليكويد دامبر تانك. فبتكون انت يعني استعملته للويند واستعملته للبيلدينج نيد، يعني اللي هي الووتر اللي هو الفاير. شيء ثاني انه هو اسهل بالكونستراكشن. انك تبني حيطان بس من شير وولز وتعمل لهم، تحط فيهم مي، اكيد اسهل من انك تطلع 660 طن من كرة حديد بندلوم وتطلعها على الطابق مثلا 100 وتعلقها. طبعا انك تبني تانك اسهل بكثير. ثالث شيء، ارخص بكثير من تيون ماس دامبر. تيون ماس دامبر اللي هو الكرة البندلوم شفناها هاي الضخمة، بدك تجزئها وتجيب كثير رفعات ترفعها للطابق ال 100. غير هيك تجيب بندلوم وتجيب الفيسكس دامبرز السبرينجز اللي يكونوا حواليها عشان تيونت. سبرينجز لحالهم اصلا كثير غاليين، فاكيد هذا حيكون اغلى بكثير من انك تعمل بس ووتر تانك، حتى لو كان ووتر تانك كبير زي ما قلنا. يعني هاي بشكل عام هذا كان رايي الشخصي بس عن تيون ماس دامبر او تيون ليكويد دامبر. شيء حاب اقوله انه نحن قلنا في تيون ليكويد دامبر اللي كان شكله زي يو شيب بالفيديو بالحلقه الماضيه، وكان التيون ليكويد دامبر العادي اللي هو الريكتانجولر. ليش برنسس تاور ما استعملوا تيون ليكويد دامبر؟ او مين احسن؟ الاثنين نفس الشيء طبعا كبرفورمانس، بس التيون ليكويد دامبر بيحتاج سبيس اكثر، بيحتاج سبيس بالاكس دايركشن وبالواي دايركشن وبالزد لانه هايت. التيون ليكويد دامبر العادي ريكتانجل ما بده كل هذا الموضوع، فالبرنسس تاور كان عنده مشكله بالسبيس ليميتيشنز، فما قدر يستعمل تيون ليكويد دامبر. بضل في نقطتين مهمين لازم نحكي عنهم. النقطه الاولى انه طيب انا عم ببني البنايه while constructing it، ما فيني اقول للويند استنى شوي لحتى ما اعمل تيون ليكويد دامبر بعدين تعال يا عمي وي كان ريزيست يو. لا، ما فينا نعمل هيك. وايل كونستراكتنج، طب بدنا نلاقي حل. وايل كونستراكتنج شو ممكن نعمل؟ لانه وايل كونستراكتنج بيلدينج كثير اشياء ممكن تصير. طبعا يعني الويند ممكن مش بس تشيل الحطام مثلا او الاشياء اللي هو الويست ممكن ترمي ناس كمان حسب قوه الويند، وخاصه اذا صار في عاصفه. فمن الاشياء اللي عملوها المهندسين، طبعا عاصفه خلص يعني لازم تهرب كل الناس ايفاكيويت، بس انا قصدي الرياح العاديه. المهندسين وايل كونستراكتنج بيجيبوا جالونز، اتوقع يعني هي بتكون فاضيه، من نصها فاضي نصها مليان، بتكون يمكن 10 لتر هاي الجالونز الكبار او اكثر شوي، وبتكون اوبن تو اير، يعني بدهم بيخلوها اوبن، يعني المي الهواء بيقدر يدخل للمي، فاوبن من فوق، وجالون كبير 10 متر بحبوه نصه مي، وبيعبوا كل الطابق تقريبا يعني شي 100 جالون. فهدول they act as temporary tuned liquid damper بهالبساطة. انه بيصير عندك انت مثل tune liquid damper مؤقت بيصد ضربات الويند وبيقلل او بخفف حركة الرياح. طبعا غير الموضوع انك انت ترمي الاشياء والحطام، لا هاي بدها سيفتي، يعني لازم تسكر البناء او تعمل اشياء تانية. بس انا بحكي عن السوي، انه كيف تخففها وايل كونستراكتنج بهالطريقه. هاي ما صارت ببرنسس تاور، انا ما بحكي هيك صار ببرنسس تاور، بس انا شفتها وفي دوكيومنتريز عنها انه كيف المهندسين عملوا نيو، فيك تحكي استراتيجيه ليصدوا الويند وايل كونستراكتنج ذا بيلدينج. احنا في شيء حلو نعرفه، انه دائما انا بقول مثلا الناتشورال فريكونسي تاعت البناء ماتشز الفريكونسي تاعت التيون ماس دامبر او تيون ليكويد دامبر، الاثنين بيأكت از وان ستراكشر ضد الويند. طيب كيف انا اعرف شو الناتشورال فريكونسي تاعت البناء؟ في طريقتين. في طريقه حسبه انك تحسب البيريود تاعت البناء بعدين 1 اوفر ذا بيريود يعطيك فريكونسي، وفي طريقه انك تحط سنسورز اللي بنسميهم اكسلروميترز. تحط اكسلروميترز بالبنايات، ولهلا موجود على فكره الاكسلروميتر ببرنسس تاور، بيقيس دائما يعني على طول الويند بيهيفير او سرعه الويند. بس انت بالاكسلروميتر فيك تحسب الفريكونسي تاعت البنايه كمان، فبصير عندك اكسبيرمنتال ثيوريتيكال. طبعا هذا حتى بيقدر يطور لك الريسيرش تاعتك اذا كنت بتعمل انه شو قديش الايرور بين ثيوريتيكال والاكسبيرمنتال. بضل شيء اخير نحكي عنه، هو طيب نحن قلنا البناء السيف، عملنا تيون ليكويد دامبر، كله صار تمام. وات اباوت ذا جلاس؟ طيب الجلاس اللي هو البر الفساد ما ممكن يتاثر بالويند؟ طبعا الجلاس له سبيشال تيست، يعني اسمه بي ام يو تيست، بيرفورمانس موك اب تيست.
البرفورمانس موك اب تيست بنعمل بشركه متخصصه عندهم جبل عالي، شركه اسمها توماس بيل رايت. هن متخصصين لهالاشياء. بيجيبوا مثل فان ضخمه اللي هي بتكون عاده فان لطياره، وبيعملوا هذا التيست على الجلاسز، بحطوا مي وبشوفوا قوه تصدي للرياح. انا هيك بتصور حكيت كل شيء عن البرنسس تاور والويند والتيون ماس دامبر تيون ليكويد دامبر، وكيف تخلصوا المهندسين من الويند during the construction وبعد الكونستراكشن. حكيت كل شيء عندي اياه. قلت يلا كمان مره واحده بنحكي عن الفساد اللي هو الكيرتن وولز الخارجيه للبنايه، كيف ممكن تتصدى هاي الويند. المشروع الجاي اللي حنحكي عنه حيكون مميز، فيا ريت تتابعونا ويعطيكم العافيه.